السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. رجاله قناه بون تو جيم اللي اصحاب البيضان كلهم مش بيعرفوا ينطقوا الاسم. رحت كاتب في البحث كده ازاي انشف. انت وانت بتنشف تقطع سكريات وكل اللي عليك تعمله ان انت تاكل كارب كتير. كلنا عارفين بيجو صح؟ ليه الناس بتسمع لبيجو؟ ليه بيجو لما بينزل فيديو نص ساعه او ساعه الا ربع كله بيسمعه؟ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. رجاله قناه بون تو جيم اللي اصحاب البيضان كلهم مش بيعرفوا ينطقوا الاسم بينطقوها بي تي. النهارده عندنا تمرينة خلفيات، غالبا هنفكس للخلفيه. صحينا الصبح فطرنا، ضربنا الوجبه المتينه 3 بيضات 100 جرام توست اسمر. وما تستنيش مش معلي الكارب ليه؟ لان انا ببقى لسه صاحي. فان انت تفطر وتضرب كارب مع الصبح ده بيعلي مستوى الانسولين مره واحده وانت لسه صاحي، فباقي اليوم تبقى فبلاش. خش المجموعه الثانيه وبعد كده نتكلم عشان ايه غيرنا في واحد. لو حد خد باله في المجموعه الاولى كانت 12 عده والمجموعه الثانيه 11 عده، وده عشان انا بجرب احط اللات هاي فوليوم لان انا حاولت معاهم في عداد من 6 ل 8 ما اتطورتش. كنت بحطها في الاول اظبط الاداء واصور الاداء كل مجموعه. عملت كل البدع، كنت بريح بين اليمين والشمال تمرين السنجل ارم كيمبل والقلك ما اتطورتش. فاتجهت ان انا اغير شويه واحاول احط لها هاي فوليوم ممكن تكون استجابه عضله اللات عندي غير باقي الناس، ويا ريت ما نبقاش كلنا اسطمبه واحده حد يخش يقول لي العبها من 4 6 انفش العضله. عشان جربت كل ده ماشي. هنخش حاجه ثانيه. عندنا تي بارد تمام. احنا كده خدنا هنا اول مجموعه وبس. باقي الكلام هقصه من الاول وهدخل من اللي ورا وكده. اتوكل على الله نخش تاني. محمود امال ايه؟ طبعا زي ما قلت من شويه انا بنشف. فلما جيت انشف دخلت على النت او التيك توك بالذات، واحد ما عادش عنده طاقه ان هو يسمع فيديوهات طويله ودي مش حاجه صح. المهم رحت كاتب في البحث كده ازاي انشف. طلع لي نوعين من الفيديوهات. اول نوع بيقول لك انت وانت بتنشف تقطع سكريات وكل اللي عليك تعمله ان انت تاكل كارب كتير عشان اوزانك ما تنزلش. قلنا تمام. ادي اول 5 6 فيديوهات. بعد كده 5 6 فيديوهات تانيين بيقول لك لا انت لما تيجي تنشف ما تزودش كارب عشان لما بتزود كارب ده غلط. امسك البروتين بتاعك زوده بكل بساطه. تمام. المهم نعمل ايه؟ نمشي مع الفريق ايه ولا الفريق بي؟ الاجابه ولا ايه ولا بي. انا هجاوب على ده اسبوعين وعلى ده اسبوعين وبعد كده هشوف النتيجه ايه، واللي نفع معايا واللي انا استريحت فيه واللي شفت انه صح وجاب نتيجه هكمل عليه. تمام. اللي عملته في اول اسبوعين اني مسكت كل الكارب اللي في البيت نشفته. تمام. بصحى من النوم الماده لما تصحى من النوم ما تاكلش كارب كتير. بعد كده فطير طول اليوم 600 رز 150 بطاطس 100 شوفان 600 شعريه. احسب بقى كام في دول، او 200 بطاطس كمان وغير بليله انا كنت واخدها. يعني تقريبا كنت بكسر في حاجز 500 كارب. تعالى بقى البروتين الحيواني 100 جرام صدور فراخ و3 بيضات بس، لا زي دول اقل. النتيجه كانت بتاعت اول اسبوع اللي المفروض ان انا كنت مسميه اسبوع تنشيف عشان انا زودت عملت ترهلات في الجناب. كنت بخش الجيم انام احط راسي على التي كده اصحى الاقي نفسي نايم. بتوب طول التمرين، الاوزان قلت، الاداء كان زي الخر. تمام. فالنتيجه دي انا قلت كده بس كده مش مظبوط، كده في حاجه مش صح. هو انت علميا انا كنت بعبي، يعني انا جسمي في الهدوم كان بيعبي، يعني انت عمال تاكل
ولكن على ارض الواقع انت مش بتعبي حاجه غير فات. بلس ان انا كنت غبي، لان اصلا لو حسبت السعرات اللي في الكميه الكارب اللي انا بدخلها دي هتفوق سعرات البلك اللي هي تقريبا سعرات البلك بتاعت 3400. فكان رقم ماشي، انت بتتكلم عن 600 رز، 200 بطاطس، 200 بليله، 600 شعريه. احسب دول فيهم قد ايه بقى كميه كارب وسعرات، هيطلع رقم غشيم. بحسبه في المونتاج واحطها لك. تمام. فده مش صح. تمام. ونسيت اقول الشوفان كمان، كنت باكل 150 جرام شوفان. بعد كده اتجهنا بقى للفريق بي، كان بيقول لك لا انت بتنشف، احسب سعراتك، كل بروتينك، زود بروتينك جدا. تمام. واعمل عجز تدريجي، يعني ما تعملش عجز من اول يوم. يعني ما تجيش من اول يوم لو انت سعراتك 3000 تروح انت خاسفها ل 2000. لا، اول حاجه اعمل عجز من 300 ل 400، وبعد كده ابدا عجز بالتدريج بالتدريج بالتدريج، هتفضل تقل. وبدات اتراك واصور الموضوع ده كل يوم، واصور بطن، واصور الجانبيات وبتاع. والنتيجه كانت ان البروتين العالي هو الصح بكل بساطه. تمام. قللت كل حاجه، الفطار زي ما هو 3 بيضات، 100 جرام توست اسمر، وبعد كده نخش على وجبه الغداء. الغداء بقى كنت خليتهم بس 400 جرام رز بعد 600، ومعاهم 150 جرام صدور فراخ. بعد كده كان عندي وجبه قبل التمرين، كانت 150 جرام بطاطس مسلوقه. دي ايه؟ بتديني باقه، بس ما كانتش قبل التمرين على طول. يعني ما تجيش وانت نازل الجيم تاخدها قبل التمرين بنص ساعه، ساعه الا ربع، كنت بضرب. بعد كده بعد التمرين كان عندي 150 جرام بليله، وبعد كده 100 جرام صدور فراخ تاني. اجمالي البروتين بتاعي في اليوم كان 140. تمام. او 150 جرام بروتين تقريبا. لو حسبت السعرات هتطلع تقريبا 2800، لان في 200 جرام سلطه نسيت اتكلم عنهم. لان انت كان المفروض تهتم بالمعادن، المفروض اكل بيبقى متقسم 3 حاجات: معادن، بروتين، كارب، في نفس الوقت سعرات. تمام. بعد كده بقى نخش على الحوار الكبير، السكر. هل انت هتقطع سكر ابيض مره واحده؟ طب السكريات الطبيعيه، خش المجموعه ونتكلم في الموضوع ده حبيبي. ست عسل كان نزل 70 في اول اسبوع ده. خش بقى على تاني حاجه، وهي السكريات. لما جيت اقطع سكريات برضه اظبط السكر، دخلت على التيك توك، دخلت اظبط السكر بتاعي ازاي في التنشيف. برضه لقيتهم فريقين، فريق بيقول لك السكر الطبيعي والسكر الابيض وكل انواع السكريات وكل ما تشتهي النفس في الحياه اقطعه. فريق تاني بيقول لك لا، السكر الطبيعي المفروض تدخله بكميات معينه، ولكن تحسبه في سعراتك. بمعنى ان انت ما تدخلش تفاحه او موز او تمر او اي نوع من انواع السكر الطبيعي، ما تقولش لا انا مش حاسبه في سعرات النظام بتاعي، لان كده كده جسمك مش بيفرق السكر عباره عن ايه. طالما دخلت سعرات زياده احتاجها عن جسمك، كده كده هتتخزن تتحول لفات. الفرق ان السكر الطبيعي بيبقى معاه الياف، فالالياف لما تخش الجسم بتبطل الامتصاص شويه، او بتبطل امتصاص الهضم. مش السكر هو اللي بيعمل بطء امتصاص، مش السكر الطبيعي، الالياف اللي بتبقى مع السكر الطبيعي، زي اللي في التمر، زي اللي في التفاح، زي اللي في الجوافه وما الى ذلك. تمام. فانت لما بتدخله جسمك بيبقى امتصاصه ابطا شويه، الهضم الثابت ده بيديك طاقه ثابته مع الوقت الطويل. فبرضه الحوالي الفريقين دول، اقطع سكر ابيض ولا اقطع سكر طبيعي ولا اقطع كل حاجه؟ اول حاجه قطعتها السكريات اللي من الحلويات ومن المحلات وكل ده، لا هريسه ولا كيكه ولا اي حاجه من الكلام ده، والعيش الابيض. تمام. بعد كده جيت بقى بين السكر الطبيعي والسكر الابيض. اول اسبوع بعد ما قطعت السكريات الثانيه كان فاضل تقريبا بشرب في اليوم 4 معالق سكر او 5، دي كانت بتبقى على كوبايه القهوه العاديه. تمام. مفيش اي مشكله، ما كنتش بحسبهم. انت مش هتحسب معلقه سكر ابيض في السعرات بتاعتك. بعد كده استبدلتهم بتمر وعسل نحل، فبقيت بدل السكر الابيض بحط تمر وعسل نحل، وبحسبهم من ضمن سعراتي. يعني انا بدخل 3 تمرات بحسبها من ضمن السعرات بتاعتي. تمام. هتدخل معلقه عسل نحل، قدرها كده، اقول المعلقه ديت تجي لها 20 جرام 25 جرام، هتحسبها برضه مفيش اي مشكله. النتيجه كانت برضه ان الفريق الثاني اللي قال ان انت السكر الطبيعي تدخله بس تحسبه، كان في فريق ثالث في النص قال لك كده كده كل سكر طبيعي زي ما انت عايز مش هتفرق. لا، هي هتفرق طبعا، دخل سكرك الطبيعي ولكن احسبه من ضمن مجموع سعراتك في اليوم. اتكلمت بسرعه، خلصت كل المواضيع في اول 7 8 دقائق، فمش عارف اعبط في ايه في باقي التمرين والله. على الله. لو جبت 5 عدات انا كده هحتل القدس النهارده، من غير عدات الجزئيه يعني.
ايه الصوت ده يا اسطى؟ بسم الله. حس التمرين ده بيطحن رقبتي عشان بقتمها كده. طبعا اربع عدات، لو كنت متوقع ان عدات المجموعه الثانيه تبقى زي عدات المجموعه الاولى، في كل مره بقولها لو عدات مجموعتك الثانيه زي الاولى بقى انت ما وصلتش للفشل العضلي، فانت كنت بتعك يوم ما كنتش عارف تقدر الفشل العضلي صح. في الاساس مهما كان رينج عداتك 6 ل 8 من 10 ل 12 من 500 ل 1000 كده كده هتعمل عضلات. اهم حاجه ان انت مهما عملت ومهما جربت اي رينج عدات توصل للفشل العضلي في كل مجموعه. ده مبدا تاني يعني. وجرب، انا بلاحظ ان في اللعبه دي مفيش ناس هنا بتجرب، كله ماشي على رينج عدات معين، كم واحد ماشيين عليه فاحنا كلنا ماشيين عليه. طب بعد 6 من 6 ل 8 زود عادي، جرب تزود، جرب تلعب هاي فوليوم في مره. الشكل اللي اوبتيمال مع الكل مش لازم يكون اوبتيمال معاك طالما انت مش حابه، فدوس وخش جرب ولون، ما حدش مركز معاك ولا واخد انت بتعمل ايه يعني. نسبه ان حد مركز معاك في الجيم ما تجيش واحد من 10. كل واحد بيلعب وعايز خلاص تمرينته ويمشي، هطلع له ايه. كلنا عارفين بيرجو صح؟ ليه الناس بتسمع لبيرجو؟ ليه بيرجو لما بينزل فيديو نص ساعه او ساعه الا ربع كله بيسمعه، مع ان ممكن يشتمك يهزقك في الفيديو ويهزق المشاهد، وبرضه انت بتقعد تبقى مستمتع فشخ. لو قال نص ساعه و40 دقيقه، اقسم بالله كان بينزل فيديو الخناقه ده 35 دقيقه، سمعته بعته لصاحبي قلت له يا اسطى انت سمعت الفيديو كله؟ قال له بص مسكت سبت كل حاجه كنت بعملها في فيديو وسمعت له. انا عايز اعمل عنها فيديو كامل، ان انا قعدت افكر فيها زي 4 5 ساعات، لان لقيت الموضوع مشترك. ليه الراجل ده لما بيطلع يحكي مهما كانت المده انا وانت وغيري بنقعد نسمع له زي ما هو. ليه هو مسموع بالشكل ده من ورا الشاشه؟ بس هي محتوى وكونتنت. فان شاء الله هعمل انا الفيديو الجاي يوم الاحد الجاي. من اجمل الحاجات اللي انا عملتها ان انا ممكن نفسي ان انا مش هتشاف، او الفيديوهات مش هتشاف الا لما انشف، والمحتوى الكويس مش هيبدا الا لما انشف، ومش هتعرف تبدا محتوى لما يبقى جسمك جامد. ولما يبقى عندك جسم الجامد دوت بقى عندي الصلاحيه ان انا احكم على الكل وادي محتوى الناس هتسمع لي غصب عني عشان جسمي كويس وبتاع. لحد ما حضرت حلقه البودكاست امبارح
وكان في واحد تخين بيتكلم عن ان هو خس، اللي هو صالح النواوي يعني. المهم بيقول ان هو خس، فهو معنى ان هو خس ده مش معناه ان هو يديه صلاحيه ان هو كل ما يمسك يشوف حد تخين طبعا. خس تصنيف شكلك خس. نفس الكلام. اتعلمت منه صراحه ان ده ما مش معناه باي شكل ان هو يديني الصلاحيه ان انا لما انشف ده هيبقى هو الطب. المفروض كنت ابدا انزل محتوى من الاول، ما استناش لما انشف وارجع بتاع وانزل وكده. ده شويه عط يعني. المهم ان احنا عرفنا الغلط وبتاع.